روسيا، الصين، أمريكا. أكبر قوى العالم وأقطابه العظمى هم اليوم حجاج تباعاً بالرؤساء وكبار الساسة والزعماء لمن استطاع إلى بلاد الحجيج السعودية سبيلا. وزير خارجية روسيا سيرجي لافروف يصل المملكة في 31 من مايو، بينما لم تتوقف الولايات المتحدة عن إرسال الوفود تمهيداً لحضور سيد البيت الأبيض شخصياً جو بايدن للقاء ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان، فيما ما زال العالم يترقب حاجاً مختلفاً جداً هذه المرة إلى الرياض. هو الرئيس الصيني شي جين بينغ الذي تلقى دعوة رسمية لزيارة الرياض منذ أشهر، ويبدو أن وقت وصول سيد بكين اقترب كثيراً بحسب تقارير إعلامية. فما الذي يحدث؟ وأي أهلة حددت مواقيت حج زعماء دول كبار الكوكب إلى الرياض؟ لافروف الحاج الشاكر. بعد أسبوعين من زيارته لسلطنة عمان، يصل وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف إلى المملكة العربية السعودية والبحرين في 31 من مايو الجاري. ورغم أن تصريحات لافروف اكتفت بالتركيز على خطط لتطوير التعاون في مجال الطاقة، إلا أن موسكو حددت جيداً ما الذي سينقله لافروف عن لسان الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، الذي سبق له الاتصال بولي العهد السعودي ليتأكد من مساندة الرياض لجهود حل سياسي للأزمة في أوكرانيا، في وقت أبدت الرياض استعدادها مراراً لبذل الجهود للوساطة بين روسيا وأوكرانيا لوقف الحرب الدائرة، خاصة وأن السعودية لم تنقض منذ البداية وراء واشنطن، ورفضت الاصطفاف مع الحلفاء الغربيين التقليديين ضد موسكو. كما ردت طلب بايدن زيادة ضخ النفط لخفض سعر الطاقة وتوجيه ضربة قاصمة لاقتصاد روسيا التي تخوض منذ أكثر من 3 أشهر أعتى حروب القرن ضد أوكرانيا وأمريكا وأوروبا وقوى الناتو الداعمة لها. إلا أن زيارة لافروف لن تقتصر على الشكر بحال من الأحوال، بل ستعرض شراكات استراتيجية جدية وطويلة المدى على السعودية، بينها تسوية الملف النووي الإيراني بما يناسب الرياض، وبدء تعاون عسكري وسياسي واقتصادي استراتيجي على مستوى رفيع، مع تحييد خطر الميليشيات الحوثية ووضع حد للصراع في اليمن، خاصة وأن السعودية لم تخفي خيبة أملها من شريكها الاستراتيجي الأول الولايات المتحدة منذ وصول الديمقراطي جو بايدن إلى سدة الحكم بالبيت الأبيض. بايدن حاج تقبيل العتبات. جو بايدن سيزور السعودية في يونيو ويلتقي ولي العهد فعلا، هذا ما تقوله تقارير أمريكية أجمعت أن بايدن سيأتي طالبا فتح صفحة جديدة، بل وصل الأمر بتقارير لتقول إن حرب روسيا وأوكرانيا اضطرته لقلب موقفه من الهجوم على الرياض ومحاولة جعلها على حد وصفه دولة منبوذة إلى مجرد باحث عن الرضا. فيما تبقى حقيقة الأمر أن لقاء محمد بن سلمان وبايدن حتى قبل أن يحدث باتت ملفاته وإرهاصاته وحتى مآلاته على كل شفة ولسان، مع الحديث عن محاولة إعادة بناء وترتيب ملفات كثيرة جعلت بايدن يجند كل ما أوتي من قوة ناعمة ودبلوماسية في بيته الأبيض، وآخرها إرسال وفد من الكونغرس الأمريكي حاملا ملفات لترتيب نقاط وأولويات اللقاء. كما أن بن سلمان لم يبدو أقل حماسا، حيث أرسل أخاه نائب وزير الدفاع الأمير خالد بن سلمان لواشنطن، بما يشي ربما بانفراجة بالعلاقات حال التوافق على ملفات عالقة لا تقتصر على ملفات اصطفافات حرب روسيا وأوكرانيا وقضايا إمدادات النفط والغاز والطاقة، ولا الموقف من الميليشيات الحوثية أو ملف إيران النووي، بل أبعد من ذلك بمفاجأة من العيار الثقيل لاتفاق سلام بين السعودية وإسرائيل يعيد رسم تاريخ جديد للمنطقة والعالم.
الحاج شي جين رامي الجمرات. قبل أشهر نقلت وسائل إعلام عن مصادر سعودية رفيعة أن الرياض وجهت دعوة للرئيس الصيني شي جين بينغ للاستثمار في الصداقة الحميمة بين بن سلمان ورئيس الصين، بما يعمق العلاقات مع بكين وسط توتر العلاقات مع واشنطن. ورغم أن التوقعات حينها تحدثت عن إمكانية تنظيم الزيارة في شهر مايو الحالي بعد نهاية شهر رمضان، إلا أن تقارير إعلامية خرجت مؤخراً لترجح حدوث الزيارة في شهر يونيو، إذ قد ينتظر الرئيس الصيني نهاية زيارة جو بايدن ليرمي بجمراته أي عرض أمريكي قد يثني السعودية عن بدء علاقات استراتيجية مع بكين تتضمن شراء الصين النفط من المملكة والرياض الأسلحة من الصين، خاصة في ظل الحديث عن صفقة التمساح التي تضمنت ترسانة صواريخ باليستية استراتيجية تعتزم السعودية شراءها من الصين قريباً، ما يرسخ تحولاً بالتحالفات وانعطافاً جيوسياسياً في الشرق الأوسط لطالما أرادته الصين وروسيا، وفزع منه الغرب وخاصة أمريكا حتى بات أسوأ كوابيسها. وأنت برأيك أي من الحجاج الثلاثة سيستطيع كسب الرياض في عالم يبدو أن الطاقة من نفط وغاز ما زالت تتحكم في كثير من مصيره؟